السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في لاشين تاع اللصق. اليوم ان شاء الله نشوفوا كوريكسيون ديال ليكزامان 2019 سيسيون نورمال بالنسبه لوبسيون اس تي ام. داكور، دونك غادي نشوفوا لو سيستيم ترانستوكر. لا سيتوياسيون ديفالياسيون نيميرو 1 غادي نشوفوا فيها لاناليز فونكسيونيل ونشوفوا من بعد لا شين دانفورماسيون اي دينيرجي. La tâche 1.1, analyse fonctionnelle des transtokers. En se référant à la présentation du support et au principe de fonctionnement du système transtoker, page 2 ou 3 sur 17 et document ressources l'équilibre 13 ou 14 sur 17. Complétez l'axigramme A0 du transtoker. Donc, l'A0, l'axigramme A0 ou le SADT. Déjà, je finis le cours de l'analyse fonctionnelle. Donc, الاس ا دي تي باش نفكركم شنو تيكون فيه هنايا السميه ديال لو سيستيم. دونك لو سيستيم ها هو عندي في الكيسيون، غير غادي نجي نحط هاد السيستيم هنا. غادي تكون عندي جاوبت على واحد البارتي من السؤال. هنايا كتكون عندي لا فونكسيون برينسيبال ديال لو سيستيم. شنو كيدير هاد لو سيستيم هنايا؟ شنو هي لي زيليمون اونطرون، شنو كيدخل وشنو كيخرج ليا من بعد ما كيدوز في السيستيم. داكور، دونك باش نجاوبو حنايا على هذا السؤال خصنا نقلبو بعدا على لا فونكسيون برينسيبال. باش نقلبو على لا فونكسيون برينسيبال غنشوفو البريزونطاسيون ديال السيستيم. يعني غالبا كتكون هذه في البريزونطاسيون ديال السيستيم. غنقراو après étude et recherche de solutions constructives, l'équipe a proposé le système appelé le système appelé transtocker, qui permet de stocker et déstocker des boîtes dans les casiers comme schématisé figure 1. Donc انا كنشوف لو مو كلي كي بيرمي. هاد لو مو كلي كيتعاود بزاف، يعني هو اللي كتعرف بان راه موراه كاينه لا فونكسيون برينسيبال ديالو. دونك هاد لو سيستيم اللي سميتو ترانستوكر اش كيدير؟ كيستوكي اولا كيديستوكي دي بواط دون دي كازي. دونك اللي كيهمني هنايا هو انه كيستوكي وكيديستوكي دي بواط. يعني ها هو عندي واحد الكازي هنايا وكيكون عندي دي بواط. شنو كيدير هاد لو سيستيم؟ كيهز هاد البواط يستوكيها هنا، ولا كتكون عندي شي بواط وباغي نحيدها، باغي نديستوكيها من هنا. دونك كنهز ديك البواط من هنايا ونحيدها نخرجها على برا نديستوكيها. داكوغ، دونك هذه هي لا فونكسيون. باش عرفتها بهاد لو مو كلي كي بيرمي. داكوغ، دونك ستوكي اي ديستوكي دي بواط دون دي كازي. غادي نكتبها هنايا، ستوكي و ديستوكي دي بواط دون دي كازي. شنو السميه ديال لو سيستيم؟ لو ترانستوكر. دابا خصنا نعرفو شنو داخل وشنو خارج. دونك بيان سور اللي داخل هما لي بواط وكيخرجوا لنا، يعني لي بواط كيكونوا خصنا نستوكيوهم وكيخرج ليا واحد البواط ستوكي، اولا كتكون عندي واحد البواط خاصنا نديستوكيوها وكتخرج ليا واحد البواط مديستوكيا. داكوغ، دونك هذه على حسب الفهم ديالك لو سيستيم. كاين سي فاسيل اون فوا عرفت لا فونكسيون، راه من هنا كنعرفها، من هنا راه جبتها ستوكي او ديستوكي دي بواط. دونك غادي يكون عندي دي بواط ا ستوكي ولا دي بواط ا ديستوكي. Donc, je passe la question suivante. Complétez le diagramme FAST relative à la fonction déplacer horizontalement l'ensemble mobile suivant l'axe X. Donc, هو هذا le diagramme FAST. Ça هو كنا شفناه في l'analyse fonctionnelle, في الكور ديال l'analyse fonctionnelle. Donc, هذه هي la fonction déplacer horizontalement l'ensemble mobile suivant l'axe X. باش اننا نديبلاسي horizontalement كاين عندنا بزاف ديال لي سو فونكسيون خصنا نديروهم. خصنا نديستريبيو لينيرجي، خصنا ادابتيو لا بويسونس، خصنا نترانسميتو لا بويسونس اكسيتيرا. وكل حاجه كيدير لنا واحد ليليمون. دابا هما عاطينا نعمرو بعض المرات لي زيليمون، مثلا كيقول لك ادابتي لا بويسونس، كيقول لك شكون هو اللي كيادابتي لا بويسونس. وبعض المرات كيعطيك هذا وكيقول لك شنو كيدير. دونك حتى هذا كنا شفناه في الكور ديال لا شين دانفورماسيون شين دينيرجي اللي كاين مع الاناليز. لو ريزو داليمونطاسيون الكتريك شنو كيدير؟ كي اليمونتي ليا هاد لو سيستيم ديالي اون انرجي الكتريك. ما نحتاجش نمشي نقرا في شي بلاصه ولا هذا، كاستيون ديال الكور معروفه. يعني لو ريزو كيدير اليمونتي اون انرجي الكتريك، كي اليمونتي هاد السيستيم اون انرجي الكتريك. لو موتور دو ترانسلاسيون، لو موتور معروف حتى هو، ما نحتاجش نمشي نقلب شنو كيدير. لو موتور الدور ديالو هو انه كيكونفيرتي ليا لي لينرجي الكتريك اون انرجي ميكانيك دو روتاسيون. معروفه هذه حتى هي، ما نحتاجش نمشي عاد نقلب عليها ولا هذه كاستيون دو كور خصني نكون عارفها. لو موتور كيحول ليا لينرجي الكتريك اون انرجي ميكانيك دو روتاسيون. وكاين يعني الا شفنا ديك اليمونتي ديستريبيي كونفيرتير ترانسميتر، كاين هو في كونفيرتير.
حيتاش كيحول لينيرجي الكتريك ونيرجي ميكانيك دو روتاسيون. داكوغ. دابا هادو اللي خاصني نمشي نقلب شي شويه، ادابتي، ترانسميتر، ترانسفورمي، شنو الفرق بيناتهم، خاصني نمشي ونشوف. داكوغ. دونك غنشوفو لي برينسيپ دو فونكسيونمون باش نقدروا نجاوبو على داكشي اللي بقى في الفصل. دابا هذا هو لو سيستيم ديالنا. لو سيستيم ديالنا هو هذا. كيفاش كيخدم هذا لو سيستيم؟ كنلاحظوا بان فيه ثلاثه ديال لي بلوك، ها هما مريبريزونطي بثلاثه الالوان. كاين البلوك اكس هاز ليا كلشي، راه كيفاش مشيماتيزينو دايرينو بحال واحد الكليسيير. هادي هي لا ليزون غليسيير، هكا كنشيماتيزيوها. داكوغ. دونك هاد البلوك اكس اللي لاحظتو راه هاز زد، والزد راه هاز ايغري. دونك شنو الا ديبلاسيت انا سويفون اكس، راني كنكون كنحرك هاد البلوك وهاد البلوك كامل، يعني كلشي كيديبلاصا. داكوغ. فوالا اكس يقدر يمشي لهنا، يقدر يجي لهنا ويديبلاسي البلوك زد البلوك ايغري. داكوغ. دابا هاني ديبلاسيت الاكس ووصلت للبلاصه فين خصني نهز لابواط ياك. دونك ولكن مازال خصني نطلع، مثلا كنت انا وصلت لهذا النيفو، خصني نطلع للنيفو الاخر. شنو كندير؟ كنخدم ديك الساعات هذا البلوك زد. شنو كيدير؟ كيطلع ليا هذا البلوك اي كله كيطلعوا للفوق للزد سويفون زد ياك. هنا وصلت مثلا للبواط اللي خاصني نهز، راه هذا مازال بعيد. شنو كندير ديك الساعات؟ هذا البلوك اي كيدفع ليا هذا البريونسور وكيشد ليا لابواط، وديك الساعات كنرجع عاوتاني البريونسور باغ يعني البلوك اي، ونهبط عاوتاني زد حتى الارض، ونزيدو مثلا هنايا نجرو سويفون اكس ونحط بحالتي لابواط. داكوغ. دونك هكا كيفاش خدام. دابا شكون هما لي زاليمون اللي كاينين عندي بليزيور زاليمون. دابا غادي يهمنا يعني اللي كيدير لنا الديبلاسمون سويفون اكس، حيت هو اللي عندي في السؤال. دونك غادي نمشي نشوف شنو في ليليمون اكس. عندي لو موتور دو ترانسلاسيون سويفون اكس، هو هذا، هو اول حاجه ياك. من بعد عندي شنو كيدير لنا بعد هذا الموتور؟ كونفيرتير لينيرجي الكتريك اون انرجي ميكانيك دو روتاسيون. دونك ديجا جاوبنا عليها. من بعد لو موتور عندي واحد لو ريدكتور دو فيتاس، ها هو ريدكتور دو فيتاس سويفون اكس. لو ريدكتور دو فيتاس سويفون اكس اش كيدير ليا؟ يعني كيستيون دو كور، كي ادابتي ليا لا فيتاس، يعني هو ما كيبدلش النوعيه ديال الموفمون. ما كتكون روتاسيون كتدخل للريدكتور وكتخرج ليا روتاسيون. دونك هو غير كي ادابتي. دونك ادابتي لا فيتاس دو روتاسيون، ما كيبدلش النوعيه ديالها. داكوغ. كاين عندي ليميتور دو كوبل من بعد، ها هو ها ريدكتور. من بعد خرجنا لقينا ليميتور دو كوبل. شنو الدور ديال ليميتور دو كوبل؟ ليميتور دو كوبل كيليميتي ليا لو كوبل. يعني الا مثلا انايا هاد لو سيستيم مشيت كنهز واحد البواطه ثقيله، شنو غادي يوقع؟ غادي بحال اللي كنطلب انا من الموتور انه يدير لي واحد لو كوبل كثار من الجهد ديالو. دونك شنو غادي يدير؟ يقدر الا ما كانش هاد ليميتور دو كوبل غادي تهرس ليا لاكس ولا تهرس ليا شي حاجه. دونك كنديرو هاد ليميتور دو كوبل باش فاش كنطلبوا له حنايا يعطينا واحد لو كوبل كثر من الجهد ديالو، داك ليميتور دو كوبل كيبروتيجي. يعني كيقول لي لا سيدي هادشي راه ما نقدرش انا، لو موتور ما يقدرش يعطيك هادشي هذا. دونك كيبقى هو كيدور في الخوا وما كيهرس وما كتهرس حتى شي حاجه، غير هو كيبقى كيدور في الخوا. داكوغ. دونك شنو الدور ديال ليميتور دو كوبل؟ ترانسميتر لا بويسونس، ها هو كيدوز ليا لا بويسونس. شنو كيدير؟ كيبروتيجي لو موتور اون كا دو سور كوبل. الا طلبت منه انا واحد الكوبل كثر من الجهد ديالو، هاد ليميتور كيبروتيجيه. داكوغ. شنو من بعد عندي البينيون والكريمايير. دونك هاد البينيون كريمايير شنو كدير ليا؟ كتكون عندي واحد الموفمون دو روتاسيون وكترجعها واحد لو موفمون دو ترانسلاسيون. دونك هادي ماشي كتادابتي، هادي كترانسفورمي، كتحول ليا لا ناتور دو موفمون. دونك بينيون كريمايير transformer le mouvement de rotation en translation. Donc, il transforme. D'accord. Voilà. هنا دابا شفت هاد الاناليز وغادي نجي نشوف شنو طالب مني. adapter la puissance mécanique de rotation transmise. هادي شفنا بان لو ريدكتور هو اللي كيديرها. داكوغ. ولا لاحظتوا راهم غاديين بالتسلسل. الريزو هو اللي كيعطيني الضو، فارياتور كيديستريبي ليا، من بعد الفارياتور كنلقاو لو موتور هو اللي كيكونفيرتي ليا ديك لينيرجي الكتريك اللي جات كيحولها en énergie mécanique de rotation. من بعد كنلقى لو ريدكتور دو فيتاس سويفون اكس هو اللي كيادابتي ليا لا بويسونس دو mécanique de rotation. من بعد عندي transmettre la puissance et protéger le réducteur et le moteur en cas de surcouple. هذا شفنا بانه هو ليميتور دو كوبل. دونك ليميتور دو كوبل. من بعد transformer la puissance mécanique de rotation يعني البينيون en puissance mécanique de translation يعني الكريمايير. دونك شكون هو اللي كيدير ليا هادشي؟ لو سيستيم بينيون كريمايير. فوالا سيستيم بينيون كريمايير.
D'abord guider le chariot, هذه déjà عطيناها ليه les rails de guidage plus galide à l'enroulement. Donc déjà عطيناها. قالت لي contrôler la puissance suivant l'axe X. يعني نعرف فين هو لو سيستم يعني suivant l'axe X. واش تحرك مثلا 20 ملم ولا تحرك 50 ملم ولا راه وصل للتالي ولا وصل للتالي من الجهه الاخرى. دونك غادي نمشي نقرا دابا نقرا واحد شويه في البرانسيپ دو فونكسيونمون في داك الباج الثانيه ولا المهم في هذا اللي عطاونا بريزونطاسيون ديال السيستم. كنلقى بان كابتور بالنسبه لو سو سيستيم موتور دو ترانسلاسيون سوفون اكس بالنسبه يعني اللي كيدير لنا ترانسلاسيون سوفون اكس كنلقى فيه هذا الشيء كنلقى فيه كابتور فان دو كورس غوش. ها هو كابتور فان دو كورس غوش. اش كيدير ليا ليميتي لو موفمون دو بلوك دو كوتي غوش يعني ان الا جا هاد بدا كيديبلاسا هاد السيركل هادي كتقيس ليا هاد الكابتور فان دو كورس. دونك كتقول للموتور احبس صافي ما تبقاش تزيد نتايا تدفع باش حيت ما عندكش فين غتزيد تدفع صافي راك وصلتي للفان كتقول له صافي حبس. ولا هاد السيركل هادي غتمشي ليا الكابتور الفان كورس دروات غادي تمشي تحس توصل لهنايا لا ليميت. هاد الكابتور الفان كورس كيقول لها السي محمد راك وصلتي للتالي صافي حبس. داكوغ شنو كنشوف كنلاحظ بان عندي كودور انكريمونتال دو ترانسلاسيون سوفون اكس. هذا كنا شفناه في الكور ديال لاناليز فونكسيونيل و بلوتو زعما في البارتي ديال شين دانفورماسيون شين دانرجي. شنو الكودور انكريمونتال شنو الدور ديالو كابتور انغولير دو بوزيسيون ياك. Il est destiné à des applications de positionnement, de contrôle de déplacement, de mesure de vitesse d'un mobile, par comptage, décomptage des impulsions qu'il délivre. Donc, هذه définition générale ما كايناش نورمالمون في بريزونطاسيون ولكن هذا هو الدور ديالو. يعني كيحسب ليا يعني شحال من دوره دارت لي هذا البينيون وانطلاقا من عدد الدورات ديال البينيون كنعرف انايا من بلاصه راه واش راه تحرك هنا ب 50 ملم ولا تحرك هنا ب 100 ملم اكسيتيرا. دونك هادو بهم ثلاثه هما اللي يكونتروليو ليا لا بوزيسيون. هما يعني على ديال هاد ثلاثه ديال لي زيمون كنعرف فين هو لو سيستيم اكس ديالي يعني لو سيستيم سويفون اكس codeur incrémental ou les capteurs de fin de course gauche et droite. Donc, je passe d'abord la tâche 1-2, analyse technique du transstocker. Question A, compléter en se référant au schéma technologique de principe 3/17, le schéma synoptique suivant par les noms des composants de la chaîne de transmission de mouvement. Et là, راح لحد الآن راه مازال غير كيحاول يفهمك لو سيستيم يعني كيبغيك تستوعب بعدا لو سيستيم ويدوز من بعد. دونك بدينا باكس استوعبنا اكس شنو فيه يعني لو سيستيم اللي كيحرك لنا لو سو سيستيم اللي كيحرك لنا لو ترانستوكور سويفون اكس شفناه. دابا غادي نشوفو لو سو سيستيم اللي كيحرك ليا لو ترانستوكور سويفون يعني سويفون زد. داكوغ دونك طالب عاطيني لو موتور فران ا كورون كونتينيو سويفون لاكس زد. دونك كاين الموتور سويفون زد طالب مني شي حاجه هنا شي حاجه هنا حتى كنوصل لفيران سونتيج déplacer كذا suivant Z. دونك غادي نشوفو دابا لو سو سيستيم Z. انا وصلت لهنايا الا عقلتو كنا وصلنا لو كودور. من بعد شنو كنلقى الموتور افران كورون كونتينيو ها هو الاول. داكوغ شنو من بعد عندي من بعد لو موتور عندي réducteur de vitesse suivant Z. ها لو موتور ها هو لو réducteur de vitesse suivant Z. من بعد لو ريدكتور دو فيتاس شنو كنلقاه جوج ديال لي بينيون هادو سميتهم لي بينيون دادابتاسيون. هاو دونك غادي نحط هادو. من بعد شنو كاين عندي هاد البينيون دادابتاسيون الفوقانيه كتعطي الموفمون دو روتاسيون ديالها البولي كرونتي دونطرينمون. هادي اللي لداخل واحد البولي كرونتي واحد البولي فيها هاد الشكل هذا ديال الكوروا كرونتي. داكوغ دونك كنلقى البولي كرونتي دونطرينمون. من بعد البولي كرونتي دونطرينمون شنو كدور ليا هادي الا دارت هاد البولي اللي هنايا مخشيه في الكوروا شنو غادي تدفع ليا هاد الكوروا تطلع للفوق. داكوغ دونك غادي نلقى من بعدها كوروا كرونتي. داكوغ هاد الكوروا كرونتي شنو كدير منين كديبلاصا ليا بحال هكا نورمالمون خصها تهز ليا لو سيستيم ايغريك. عقلتو قلنا بان لو سيستيم يعني لو سو سيستيم زد كيحرك ليا ايغريك لو سو سيستيم ايغريك كامل كيطلعو الفوق. داكوغ دونك باش كيديرها ها هو عندي هنايا الكوروا كرونتي ولاصق فيها هاد لا بياس هادي هي شنو السميه ديال هاد لا بياس بين بورت بريونسور. دونك هاد البين بورت بريونسور هو اللي كيدير لا ليزون ما بين الكوروا كرونتي اي لو
سو سيستيم Y. لو سو سيستيم Y شنو كيلقى عنده الفيران سونتيج. دونك بعدا نحطو هاد بان بورت بريونسور. اون فوا كندوزو اترافير لو بان بورت بريونسور واحد لا بياس اللي اون فوا اللي ملصقه ليا الكوروا مع داك الفيران. داكوغ. دونك انا اون فوا كنطلع الكوروا كتطلع ليا الفيران اترافير ديك لا بياس بان بورت بريونسور. دونك قلنا فيران سونتيج. من بعد لو فيران سونتيج شنو عندي هاد البريونسور. ها هو الفيران هذا كيتحكم ليا في البريونسور بانس بورت بواط، وهذا هو اللي كيشد ليا لا بواط. داكوغ. دونك فوالا هكا كنكون يعني ديبلاسيت انايا لا بواط سويفون زد. الا يعني اثرت في لو موتور غادي يدير هادشي كامل وغادي يطلع ليا لا بواط سويفون زد. داكوغ. دونك هادشي اللي قلنا غادي نجيو نعمروه هنايا. موتور فران، موراه كاين الريديكتور، مورا الريديكتور عندنا لي بينيون دادابتاسيون، مورا البينيون دادابتاسيون كاين عندنا البولي كرونتي دونطرينمون، من بعد البولي كرونتي دونطرينمون عندنا الكوروا كرونتي. داكوغ. من بعد الكوروا كرونتي قلنا لاصق فيها هاد البان بورت بريونسور ها هو. من بعد كنلقاو الفيران سونتيج. ها هي حنايا دابا بلا ما نشوفو هادشي راه درنا داك سميتو. من بعد الفيران شنو عندي هو البريونسور بورت بانس بورت بياس بورت بواط. دونك بان بريونسور بانس بورت بواط هذا هو اللي تيهز ليا. من بعد الى اون فوا وصلت لهنا راه كنكون ديبلاسيت لا بواط سويفون زد. فوالا. دونك حنا دابا فهمنا لو سيستيم زد كيفاش خدام وفهمنا لو سيستيم اكس كيفاش خدام. داكوغ. دابا نزيدو اناليزيو شي شويه. دونك هنايا قالك سيتي لي دو كونديسيون دونغرينمون entre les roues de l'engrenage conique à denture droite, le pignon 4 et la roue 3. دونك هنايا راه قالك سير شوف ديسان دونسومبل. من ديسان دونسومبل شوف ليا. دونك في لو ديسان دونسومبل عندنا البينيون ها هي البينيون 4 بينيون كونيك 4 وعندنا لا رو دونتي كونيك 3. داكوغ. دونك قالك باش هادي دور ليا هادي اشنا هما لي كونديسيون لي دو كونديسيون دونغرينمون باش يعني هادي تقدر تدور هادي. شنو هما لي دو كونديسيون اللي خصني نحترم في لي زونغروناج؟ حاجه باينه. واحد لونغروناج باش يدور ليا واحد لونغروناج خاص يكون عندهم لو ميم موديول. هادي كونديسيون باينه ما عليهاش ما خصنيش نزقلها. هادي خص يكون عندهم نفس الموديول باش ان واحد لونغروناج كيما بغا يكون النوع ديالو يدور ليا واحد لونغروناج واحد اخر من نفس النوع ديالو. داكوغ. مثلا الكونيك مع الكونيك ولا لي زونغروناج ادونتور دغوات اللي جايين. داكوغ. اللي عندهم السنه معاوطه خص يكون عندهم نفس الموديول. اللي مايلين خص يكون عندهم نفس الموديول. اي اونغروناج باش يدور واحد الاخر خص يكون عنده نفس الموديول. لا كونديسيون الثانيه غادي نلاحظها من الميوليه. دابا هذا الا كان مثلا هذا مايل يعني ما كانش عندهم نفس الميوليه هنايا راه غادي هادي ما غاديش تدور ليا هادي كوريكتوم. باش كنهضر انايا على الميوليه مثلا كنهضر عليها بهاد الاس. هاد الصومي هذا مثلا الا كان هاد الصومي كاع حز ليه معناتها ان هاد لا غودونتي راه عوجه بحال هكذا وعوجه بحال هاد الجهه. دونك ماشي نفس لونغ اللي كاينه هنايا هي نفس لونغ اللي كاينه هنايا. داكوغ. دونك الا ما كانش عندهم نفس بوين صومي ما يقدرش هذا يدور هذا. دونك هذه معروفه في الكور خاص يكون عندهم ميم موديول اي لي سومي دي دو كون سوا كونفوندو. يعني الصومي ديال هادي هو الصومي ديال هادي. داكوغ. يعني هاد لي بوين اللي كنطولوهم من هنا وكنطولوهم من هنا كيتلاقاو ليا في واحد الصومي ديال البينيون 4. عاوتاني هاد لي بوين اللي كنطولهم بالنسبه لا غودونتي كونيك 3 من هنا ومن هنا كيتلاقاو ليا في واحد الصومي ديال هادي مع الصومي ديال الاخر خصهم يكونوا كيتلاقاو في نفس النقطه سينو هادي ما تدور لياش هادي. صافي. دونك ناخذ اون بتيت بوز ونكملوا. دونك نكملوا واحد لا كيسيون ونحبسوا. دونك question C, compléter le tableau suivant. En se référant au dessin d'ensemble et à sa nomenclature, nous complétons le tableau. Donc le tableau, شنو عطينا فيه؟ عطينا les repères ديال des éléments تيقول لك شنو السميه ديالو والفونكسيون ديالو. دونك اول حاجه طلبوا منا 13. فين هي 13؟ نقلبوا على 13. فوالا هي 13 هي هذه.
13 نورمالمون معروفه، ها هي كاينه هنايا، ها هي هنا بحالها، كاينه هادي بحالها، هادي بحالها. شنو هي 13؟ هي واحد الرولمون اغولو. دونك لي رولمون كاين جوج انواع، كاين لي رولمون اغولو وكاين لي رولمون ابي. هادي ها هي ابي كيكون فيها واحد البيه في الوسط، ها هي لاحظتوا واحد السفال هنايا راه بيه. كاين هادو ها هما كاين بحال واحد الغولو، واحد السيلندر صغيور. دونك هو هذا. دونك هاكا كيفاش كتريبريزونطا في الديسان هي هادي هنايا. شنو الدور ديالها؟ الكيداج اون روتاسيون ديالاش ديال داك لاكس اللي كتكون راكبه عليه، ولا الاربر اللي راكبه عليه. دونك الاربر اللي راكبه عليه هو السبعه. داكور. دونك غادي نكتبوا هادشي رولمون ا غولو كونيك. داكور. دونك الشكل ديالها كونيك. لا فونكسيون ديال هاد الاخر غيدي اون روتاسيون لاربر انترميديير 7، ولا نقول غير لاربر 7. جو باس ل 26. فين هو ال 26؟ 26 هو هذا. قرب شي شويه. دونك ال 26 هو هذا. ال 26 هذا شنو هو هذا؟ هذا معروف، يعني كيكون في السورسي ديال الريديكتور. دونك ها هو الريديكتور، الا لاحظتوا ها هو لا ليميت ديال الريديكتور هو هذا. دونك هاد ال 26 كاين في السورسي ديال الريديكتور، ها هو كاين اون فوا غادي نخرجوا من الريديكتور كاين ال 26. شنو هو ال 26؟ ال 26 سي ان جوان ديطونشيتي. جوان ديطونشيتي ها هو داير بحال هكذا، كيكون داير بحال هكذا. دونك كيكون عندنا رولمون هنايا في هاد البلاصه، وكنحطوا لو جوان ديطونشيتي. علاش؟ باش داك الزيت اللي كتليبري فيه ليا الرولمون ما كتخرج لياش على برا، كتبقى غير في هاد النيفو هذا. دونك هو اللي كياسوري ليا لي طونشيتي. غير هو كاين عندنا جوج ديال الانواع ديال لي جوان. كاين لي جوان اللي كتكون عندهم واحد لسان واحد، يعني جوان ا ليفر واحد، ولا جوان ا دو ليفر. هو اللي عطينا دابا هنايا في السوجي، عطينا جوان ا دو ليفر. داكوغ. ها هو جوان ا دو ليفر داير بحال هكذا. هكذا كيفاش كيتمثل جوان ا ان سول ليفر، كيكون يعني غير بحال اكس. دابا حنا عطاونا جوان ا دو ليفر، غادي نديرو ليه جوان ا دو ليفر. شنو الدور ديالو؟ هو اسيغي لي طونشيتي في الريديكتور. دونك جوان ا دو ليفر assurer la fonction étanchéité entre le couvercle et l'arbre 29. Donc, en général, à l'intérieur de le réducteur. Donc, la fonction assurer l'étanchéité. نشوفوا دابا 43. فين هو 43؟ هو هذا 43. غنقربوا شي شويه باش يبان لينا. ها هو 43 هو هذا. ستان فيس. ولكن شنو الدور ديالو؟ لاحظت معايا هاد الفيس كيشد ليا واحد لو ترو. ها هو لو ترو. هاد لو ترو واش واقف حد هنا؟ لا. هاد لو ترو غادي دايز في وسط الاربر، وشويه دار واحد الدوره 90 درجه وطلع للفوق. داكوغ. دونك هذا كيدخل ليا حدا لي رولمون. علاش دايرينو باش انني نغريسي، يعني ندخل لا غريس باش ليبري فيه هاد لي رولمون هادو. داكوغ. دونك هاد لو ترو ديال الكريساج، وهذا كيسد ليا باش ما يخرجش ليا ديك لاغريس وباش ما تدخلش ليا الغبره. داكوغ. لاحظوا معايا عاوتاني ها هو كاين داك الجوان ديطونشيتي هنايا، ها هو من هاد الجنب ومن هاد الجنب هذا الاخر جوان ديطونشيتي دو ليفر. دونك علاش هادو؟ باش كياسيريو لي طونشيتي لداخل. اون فوا انا ندخل لاغريس وكذا وتمشي ليا لهنايا ما تخرج لياش على لاكس، خصها تبقى غير حدا لي رولمون. داكوغ. دونك هاد الفيس 43 اش قلنا كيصلح؟ هو كي اسيوري ليا يعني ما يخرجش ليا، ما تدخلش ليا الغبره وما يخرجش ليا هاد لاغريس. دونك ستان فيس ولا نقولوا بوشون دو trou de graissage. fermer le trou de graissage après usage، يعني نشدو لو ترو باش ما تدخلش ليا الغبره وما تخرجش ليا لاغريس. فوالا. دونك نحبسو حد هنايا باش ما نطولوش بزاف فيديو.